ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي سبحان الله ما شاء الله क्या बात है माशाअल्लाह اللهم زد فزد ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي إن في هذا لبلاغا إن في माशाअल्लाह अल्लाह माशाअल्लाह إن في هذا لبلاغا لقوم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين क्या बात है क्या बात है